يعني هسه لازم اني شكل شكل اعرف الاسم، صح؟ Okay. Okay، هاي الحزوره اللي هي لازم اعرف شعر منو، عيون منو، الجزء السفلي للوجه مال منو. حلو هاي الفقرة. هسه يعني نتعرف على هاي الشخصيات. هسه شنو هاي؟ لازم نحزر. مرحبا، فقرة جديدة. المشكلة إنه أني بالأسماء تحت الصفر، بس خلينا نجرب. دا تخيل شكلي شلون مسوي. ست اسيا كمال، احمد الخفاجي. هسه ماكو احد يطلع، كلنا نسوي هاي الشعر هيك. هسه منو عندنا؟ كادي. هنا ست آسيا كمال، أحمد الخفاجي، قصة جمان. هذا شعر كادي، تمام. هاي عيون احمد الخفاجي، وهاي شفايف ما بيها عملية تجميل، فاذا مال ست اسيا كمال. أحس إنه الشعر جمان، ما متأكدة، بس العيون أحمد الخفاجي، وهاي ست آسيا كمال. مو اعتقد، لا اكيد هاي اني، تمام. احمد الخفاجي، يمكن احمد الخفاجي. الشعر ما اعرف. اول شيء الشعر ما اعرف مال منو، عين احمد الخفاجي، الجسم او الشعر هنا okay ست اسيا كمال. الذقن، الحنك احنا نقول هاي ست آسيا كمال، ومنطقة العين الأخ الحبيب أحمد الخفاجي، والشعر شاك ب أخذتها بعد. اعتقد هنا غصون شعرها، عين احمد الخفاجي معروف، و ست اسيا كمال. قصتي جمان كاظم، أعرفها من ال baby hair، أحمد الخفاجي وآسيا كمال. ها شنو هاي؟ شنو هاي بكر؟ عيونك حلوة. لا مستحيل، شو اسوي؟ خلينا نشوف اللي بعدها. هاي قذله احمد الخفاجي، القذله القاتله. العيون مال كادي، ذني الشريرات، والجزء الاسفل هذا هاي مال بكر بايام الكيك، قديمة هاي الصورة جايبها مين؟ شعر أحمد الخفاجي، عيوني عيوني بكر. أحمد الخفاجي، كادي، أني. يمكن كادي، يمكن بكر، اشتغلت وياه هواية فحافظته. ما اعرف شو، ما ركز على الشعر هالقد. احمد الخفاجي، العين كادي، بكر خالد. بكر، كادي رسمة عينها هيك، احمد الخفاجي. الشعر أتصور أحمد الخفاجي، العيون الأخت الزميلة كادي القيسي، والذقن أتصور بكر خالد. شعر اتوقع مال احمد، عين كادي، بكر. تكون هاي صورة قديمة. هاي قصة أحمد، هذا بكر، كادي. ها هنا العين سلاف، يعني مبينة اعرفها. اعتقد جمان. لا منو واقف؟ خلينا نشوف نركز، ما اعرف منو. عين سولاف، هاي غصون، وهنا أعتقد سارة. سالفتي ويا شعر كلش ما مفهومة، ما أعرف مال منو. هاي أني، العين صعبة والله، ما أعرف. هذا الشعر اعتقد غصون، مو؟ وعيون سولاف العدسات، وهاي جوا هم غصون. لا هاي زهور على اعتقد جمان، هاي سلاف بالعدسات طبعا. هنا الشعر ست زهور علاء أتصور، والذقن غصون حيدر، بس منطقة العين يعني ما أعرف. كادي، سلاف، غصون. غصون، سلاف، سلاف، بس هاي شعر منو يا الله؟ ست زهور علاء. عيون عيون غزلان صدبية ورماني يعني، بس بالعدسات. هذه كادي، هذا اللي هنا هبة. نرجع ونقول الشعر ما أعرف مال منو. عين بكر وأستاذ حسين عجاج. عيني أعتقد حسين عجاج، وهنا صعبة هاي كلش، يمكن كادي. كادي، بكر، حسين عجاج. شعر كادي، عيون بكر، هذا حلق مال حسين عجاج. والله هو mix حلو بين حسين عجاج وبكر. حسين عجاج. بكر خالد، حسين عجاج، واعتقد هاي منو؟ ما دا اركز، يعني ما دا اعرف هاي منو، اعذروني. حسين عجاج، بكر خالد، اعتقد شعر حسين عجاج. هم زين انا مو عيون زرق. هنا العين الاخ بكر خالد، الذقن حسين عجاج، والشعر ما اعرفه. اني بكر، حسين عجاج. شعر ست اسيا، عيون غصون، هاي شفايف مال كادي. بعد من هنا ست آسيا كمال، أعتقد هم عين ست آسيا كمال، هنا كادي. ما عدا الشعر اعتقد سولاف، بس هاي زهور، لا هاي زهور، هاي يمكن عيوني اعتقد. الشعر الست اسيا كمال، بين ست كادي القيسي وبين الست زهور علاء. العين اتصور ست زهور علاء. آسيا كمال، غصون، وكادي. ها هم زين عرفت الشعر ست آسيا كمال، العيون اني ست زهور. ست آسيا كمال، عيون اتوقع يمكن زهور علاء، واني ست آسيا كمال، زهور، وغصون هاي. ست آسيا كمال، كادي، زهور علاء. أعرفها من عيونها بس تطلع مو هي. آسفة زهور. هاي عيون حسين عجاج، ما اعرف الشعر، هذا زهور يمكن، هاي زهور. هاي ال spiky مال بكر، والعيون مال الاستاذ حسين عجاج، والشفايف مال زهور علاء. بكر خالد، حسين عجاج، اني مبينة. حسين عجاج، راسي، كادي. بكر، حسين عجاج، وهاي الصورة يعني أكيد زهور علاء لأن كنا لابسين نفس الجاكيت بوقتها فأعرف. الشكل. بكر، حسين عجاج، زهور علاء. بكر ما شاء الله، شاء حسين عجاج، زهور علاء. شعر بكر مو ما ادري بس دا احاول. استاذ حسين عجاج وست زهور علاء. الشعر بكر خالد، العين حسين عجاج، الذقن ست زهور علاء. هاي بعد ما ادري ايش قد نجحت وش قد يعني عرفت البعض منهم. جابتهم كلهم صح مو؟ بس شوفوا لي اياهن يا رب يكونون كلهم صحيح. هاي عرفتها 100%، أكيد مو بكاكو واحدة ولا اثنين طافرات. okay بس عرفتها، قولوا لا. الحمد لله والشكر.